السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو سأقدم لكم باتي منزلية أو خلطة 100% طبيعية، لا تحتوي على أي مواد حافظة، وغنية بالبروتينات والفيتامينات والمعادن، وكل ما تحتاج إليه الطيور موجود في هذه الخلطة. ويمكن أن نقدمها 3 مرات في الأسبوع، كما يمكن أن نقدمها في فترة غيار الريش وفترة الراحة وفترة تجهيز الطيور للتزاوج، وأيضا عند فقس البيض، لأنها تحتوي على كل ما تحتاج إليه الفراخ. بالنسبة لمكونات هذه الخلطة فهي الشوفان، تعتبر سهلة الهضم ومحببة لدى الطيور، مضادة للبكتيريا والجراثيم، ومعالجة للتشحيم، ومضادة للإمساك والإسهال معا، ومقوية للعظام، ومفيدة في نمو الفراخ، ومضادة للربو وضيق التنفس، ومفيدة للجهاز التنفسي، وتساعد في العلاج من الأمراض، ومضادة للسعال، وتحتوي على الحديد والبوتاسيوم والفوسفور والمنغنيزيوم، مضادة للإرهاق والتعب، تنزع الاكتئاب لدى الطائر، وتحتوي على البروتين والفيتامينات B1 وB6 وK وE، ومضادة للأكسدة، وتقوي مناعة الطائر ضد الأمراض، ومصدر طاقة للجسم. ثانيا، الحمص يحتوي على مواد قيمة غذائية عالية مثل البروتينات والدهنيات والكالسيوم والفوسفور والأملاح المعدنية والحديد، وهو يساعد على الهضم وإخراج المواد السامة والمواد الكيماوية من الجسم. ثالثا، القمح يحتوي على البروتين والفيتامينات A وB والC والD وE، وهو مقوي للخصوبة ويزيد من مناعة الطائر ضد الأمراض، ومنشط للطيور، مفيد في مرحلة تغيير الريش، ويقوي أظافر الطائر، ومفيد للجهاز الهضمي، مضاد للعقم، وفاتح لشهية الطائر، مفيد لنمو الفراخ، ومفيد لتجهيز الطيور، ومقوي جنسي. رابعا، اللوز يحتوي على البروتين والفوسفور والبوتاسيوم والحديد والمنغنيزيوم، وغني بالكالسيوم والصوديوم، ومنشط للطيور، مقوي لذاكرة الطائر، ومفيد في تخصيب البيض، ويساعد على جهوزية الطيور، ومضاد للأكسدة والإمساك، ومفيد في فترة تغيير الريش، ويحتوي على فيتامين E، مفيد لنمو الفراخ ويمنع ظهور التشوهات، ومقوي للعظام، ومحفز جنسي طبيعي. خامسا، الجوز أو القرقاع مقوي للعظام، ويساعد على الوقاية من هشاشة العظام، ويساعد على امتصاص المعادن لاحتوائه على نسبة عالية من حمض الفيتيك، وهو مركب نباتي يضعف امتصاص المعادن من الجهاز الهضمي مثل معدني الحديد والزنك، ويحد من الالتهابات، ويحسن وظيفة الأوعية الدموية، كما أن مضادات الأكسدة الموجودة في الجوز تحمي الجسم من المواد التي تدمر الأنسجة وتسبب الأمراض، وينشط جسم الطائر، ويساعد على التئام الجروح، ويزيد من نسبة الخصوبة. سادسا، الخروب، وهو يحتوي على مواد غذائية عدة، من أهمها السكر بنسبة 55%، وبروتين عالي الجودة بنسبة 15%، ودهون بنسبة 6%. أما مسحوق البذور فهو يحتوي على 60%. بروتين وكميات وافرة من الزيوت الخالية من الكوليسترول، كما يوجد في ثمار الخروب فيتامين A وB1 وB2 وB3 والD، وعناصر معدنية مهمة مثل البوتاسيوم والكالسيوم والحديد والفوسفور والمنغنيز والباريوم والنحاس والنيكل والمنغنيز. وكلنا نعرف الفيتامين المخصب فيرتيفيت، ويعتبر من أفضل وأشهر الفيتامينات التي تساعد على الخصوبة، وهو مفيد جدا للطيور لسبب واحد، هو أنه طبيعي 100% وليس كيميائيا وصناعيا، لأنه مصنوع من الخروب.
وأخيرا حبوب النيجر، تحتوي على بروتين والكالسيوم والفوسفور وفيتامين أ، ويساعد على الخصوبة، ومحفز جنسي طبيعي، ومسخن ومدفئ للجسم الطائر في فصل الشتاء. كملاحظة، لا يجب الإكثار من تقديم النيجر للطيور لأنه يتسبب في التهاب الكبد ويؤدي في حالة تسييف. إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك والضغط على زر الجرس.